لو عندك حيوان اليف بتربيه، تفتكري ده هيساعدك ولا مش هيساعدك في حته ان انت تكوني علاقات انسانيه؟ انا ما كانش عندي حيوان اليف قبل كده الصراحه. طبعا. بس انا شايفه لا، ان هو هيساعد عادي. بني ادم اللي بيكون عنده حيوان كلب قطه او كده بيقدر ان هو يكون بقى طيب معاه وحنين ويهتم بيه، فلما يقدر بقى يتعامل مع بني ادمين هيكون اظن يعني هيكون شخص الطف. المشكله ان الناس بتحس دايما ان الناس اللي بيربوا الحيوانات دي ساعات بيستخبوا وراها في حته ان ما بيبقاش عندهم خلاص القدره ان هو يعمل علاقات مع الناس التانية، بحيث ان هو مكتفي مع الحيوان بتاعه، بعلاقته مع الحيوان بتاعه بيعتبره ان هو فرد من العيله مثلا، وبيبقى مكتفي بيه عن اي حاجه تانية، ممكن ما يكونش اي علاقات بره بسبب ان هو عنده حيوان. بس ده ما يغنكش عن العلاقات الانسانيه، يعني احنا بني ادمين وبشر. في حاجه بتقولك ان انت ممكن يبقى احسن ويساعدك، لكن الناحيه التانية بقى بتقولك ان لما يبقى عندك حيوان اليف وانت يعني اخداك هو يعني فاميلي ممبر بقى ومش عايزه اي علاقات او كده، هو ده بس مش عايزه حاجه غيره. الناس دي بتستسهل الموضوع ده، لان العلاقات الخارجيه مع الناس اللي بره متعبه. هكلمه وهيرد عليا وهنفضل بقى نخش في حوارات ملهاش اي لازمه، والموضوع صعب، وده يزعل وده ينكد من التاني، فالناس بتستسهل حته ان الحيوان اخره عندك اللي انت بتبقى بتاكله بس، فبالطبيعي خلاص هو بيديك حب غير مشروط. بالظبط من الاخر كده. ده موضوع مستفز الصراحه. يعني انا ما جربتش، بس اللي بيقعد يقول القطه دي بنتي والكلب ده ابني، يعني ما اعرفش، يعني بحس الموضوع ده اوفر مبالغ فيه يعني. بالظبط، بجد انا برضو بحس ان الموضوع يعني مبالغ فيه. اصحاب القطط والكلاب ما تهاجموناش يعني. انا نفسي اجيب كلب والله، يعني والله اعلم يمكن لما نجيب كلب هنقول عليه ابننا ولا حاجه. لا مش هنقول ان شاء الله. يمكن مش هنقول. نقول ليه نقول يعني ليه على الكلب ابني؟ نجرب يمكن تحس معاه ان هو ابنك بجد. ايه المشكله يعني؟ ايوه ماشي، بس يعني ده من بعد الفتره معينه بتحس ان هو فرد من العيله، بس ان هو ما ياثرش عليكي بقى، ان هو يخليكي تحسي ان تستسهلي علاقتك مع الحيوانات. مش عايز بني ادمين تاني في حياتي. مش انت عارفه ان مثلا في بلاد بره يقول لك لا انا مش عايزه اخلف وعندي كلب مثلا انا معتبره ابني. ما واحده تكبر في السن وكده يقولوا بقى ايه نهايتها، او دايما بيبقوا خايفين قوي من الموضوع ده، انها تبقى قاعده في بيت لوحدها ومعاها قطط بس البيت ومعهاش غير قطط، فده بيبقى فيلم رعب بالنسبه لهم، يعني بيبقوا خايفين ان هو الحال يوصل بيهم للمرحله دي. بالظبط كده. قولوا لنا بقى، هل القطط والكلاب والحيوانات الاليفه تقدر تغنيك عن بقيه البني ادمين ولا لا؟